بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق وخاتم الرسل أجمعين. النهاردة في حلقتنا الجديدة لخطط إصلاح الاقتصاد المصري. طبعا احنا اتفقنا ان ثروات البلد ما شاء الله تبارك الله حدث ولا حرج، بس المهم كفاءة الإدارة اللي بتدير، ازاي استثمر موارد الدولة. ومعلش انا يعني بركز أوي على الحاجات اللي تمس المواطن محدود الدخل او معدوم الدخل. على سبيل المثال ايام الرئيس الاسبق محمد حسني مبارك كان مترو انفاق التذكرة ثابتة بجنيه. طب ازاي ثابتة بجنيه والنهاردة وصلت الى ما وصلت اليه؟ يقولوا 7 جنيه التذكرة. ببساطة شديدة جدا الرئيس حسني مبارك في الوقت دوت حسب كلنا عارفين كان بيهمه فعلا المواطن محدود الدخل. فبدراسة بسيطة جدا المواطن مش هيفرق معاه اما يجي يركب المترو اذا كان لونه موحد من بره ابيض او عليه اعلانات قد ما يقدرش ان هو يجيب المنتجات دي، ولكن بتدعم سعر التذكرة. فكان البادي بتاع المترو الانفاق من بره كله اعلانات، شركات اعلانات واخده امتياز انها تحط اعلاناتها عليه. ايراد الاعلانات دوت كان بيسهم في ان سعر التذكرة يفضل زي ما هو، والمواطن بيستفيد بالخدمة، والدولة ما بتتحملش تكلفة بتاعت الدعم. ماشي، النهاردة الشكل زي ما بنقول حضاري ولونه واحد، ولكن في جميع دول العالم لو جينا نبص هنلاقي في كتير دول بتلجأ للوسيلة دي عشان خاطر تيسر على المواطن محدود الدخل او معدوم الدخل. نتمنى ان نعيد هذا الامر، اكيد هيفرق كتير في دعم التذكرة بحيث يكون في المتناول. دي حاجة. الحاجة التانية، النهاردة الحكومة موقفة رخص المباني وقامت ببناء يعني وحدات نقول ان هي تليق بمستوى معيشي كويس للمواطن، ولكن هل الاسعار دي في متناول المواطن؟ النتيجة حصل ايه؟ ان احنا استثمرنا في ثروة عقارية وبقت راكدة، لا سيلنا الفلوس ولا حلنا الازمة، بل بالعكس عملنا ازمة جديدة. طيب خلاص اللي حصل حصل، ولكن الاستمرار على الخطأ خطر. وبالتالي يعني خلونا نرجع لفكر الرئيس الأسبق جمال عبد الناصر ونشوف ان احنا نبدأ الوحدات اللي هي المفروض ان احنا عاملينها للمواطنين اللي هم محدود الدخل، ونبدأ نشوف الناس اللي اعمالها في الاريا او في المنطقة اللي فيها المباني اللي تم بنائها ونديها لهم تمليك بأسعار تخليهم يقدروا يسددوا القسط وفي نفس الوقت يقدروا يعيشوا، بدل ما هي واقفة كده. ومع مرور الوقت يعني التشطيبات هتتأثر بالعوامل الجوية والفترات الزمنية اللي بتمر عليها بدون استخدام، وهتكون النتيجة انها تقل قيمتها. عندنا برضو من ضمن الحاجات اللي بنتكلم فيها، ليه انا النهاردة ما تديش فرصة
خريجين كليات الزراعة، وحدث ولا حرج اني اعمل لهم مزارع واديهم مساحات من الاراضي في مناطق جديدة بكر، تمام، يربوا فيها نعام، يربوا فيها ثروة حيوانية بتحتاج استثمارات عالية، ووزارة الزراعة تعمل معاهم زي مشاركة بحيث تشتري منهم إنتاجهم، ويساهم في تقليص الفجوة ما بين استيراد المنتجات الحيوانية وبين الإنتاج المحلي، وبالتالي هتوفر برضو عملة صعبة، وهتقلل الفجوة ما بين الصادر والوارد. في مشروع تاني، احنا عندنا التماسيح النيلية، يعني انا مش متخصص فيها، ولكن اذا قدرنا نوفر سبل استثمار في التماسيح، واكيد هيكون المنتجات اللي بتطلع من جلد التمساح وما هو الى ذلك هتكون بتمثل ثروة كبيرة، وهتساهم في دفع عجلة الناتج المحلي وزيادة الصادر، وبالتالي برضو نقلل الفجوة ويدعم سعر الجنيه في مواجهة الدولار، ويرتفع مستوى المعيشي للمواطن. يعني ده على سبيل المثال بنقعد نفكر في الحاجات اللي هي البسيطة اللي مش محتاجة استثمارات كبيرة، لأن عارف إن إحنا دلوقتي حجم الدين الخارجي عالي جدا والوضع بقى حرج، فممكن بحاجات بسيطة ندعم الصناعات الصغيرة. يعني من ضمن الشيء بالشيء يذكر، عندنا نقدر نستكمل مشروع الغابات الصناعية في الصحراء الغربية، منها بتقلل شوية من العواصف الترابية على مناطق الدلتا، وفي نفس الوقت الأخشاب ثروة تنتج عن الغابات الصناعية. وعندنا الحمد لله زي ما قلنا قبل كده هو في حلقات سابقة صناعات الأساس في دمياط حدث ولا حرج، وعندنا ناس ما شاء الله على كفاءة عالية نقدر نستثمر الكلام ده، وتبقى المنظومة كلها منتج محلي، بدل ما احنا النهاردة للأسف الشديد يعني أسيب حضراتكم تنزلوا الأسواق وتشوفوا المنتجات المعروضة، نسبة المصري مقابل الصيني والتركي. عيب كبير جدا ان احنا يكون عندنا طاقة بشرية 110 مليون تبني حضارات مش حضارة واحدة، ويبقى منتجاتنا اللي في الأسواق بتاعتنا كلها مستوردة. أتمنى ان يكون في تحرك في ان احنا نستثمر الموارد اللي ربنا سبحانه وتعالى من علينا بيها، واكيد اكيد ان شاء الله هيتعود بالخير على الكل، كبير بصغير بلا استثناء. معلش برضو برجع بأكد، احنا محتاجين قوي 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 ان نعيد مادة التربية الدينية، مادة أساسية، مادة نجاح وسقوط، وتدخل في المجموع. الأجيال الجديدة في خطر، الأجيال الجديدة في خطر، الأجيال الجديدة في خطر. وبالنسبة للشباب أتمنى أن القوات المسلحة مفيش حاجة اسمها لم يصيبه الدور، لازم يتم التجنيد، ولو نخفض المدة، بس يعرف يعني ايه مصر، يعرف يعني ايه رجولة في ظل زيادة معدلات الطلاق اللي عندنا. فأصبح عندنا للأسف الشديد يعني شباب بينقصوا كتير من ملامح الرجولة، وفاكرين الرجولة بلطجة وقلة أدب وطولة لسان.
ليه؟ لأنهم للأسف الشديد يعني لو جينا نسألهم أي حاجة بسيطة من الحاجات اللي كنا بندرسها في ابتدائي في الدين، سواء الإسلامي أو المسيحي، هنلاقيهم على جهل بيها. الجانب الديني أساس بناء الحضارات وبناء الأمم. فأتمنى إن ولو حتى 6 أشهر يدخلوا الجيش، يتعلموا الانضباط، يتعلموا الرجولة، يتعلموا إن نمبر 1 مش بالسنج والمطاوي وتجارة المخدرات. نستعين بمشايخنا الأفاضل في الأزهر إنهم يأسسوا جواهم إن حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. وبالتالي يبقى العصابات المأجورة والأفلام اللي بداعي الفن دي كلها بتحارب صحيح الدين، وليست من ثقافة المجتمع المصري في شيء. ونرسخ جوه المجتمع من جديد القيم والمبادئ والشريعة الإسلامية عشان نصلح المجتمع وربنا يرضى عننا ويبارك لنا في الخطى اللي بناخدها. شكرا، وإلى اللقاء في حلقات قادمة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.